السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا لهذا اليوم هو Inhibition and Regulation of Enzyme Activity، وهي المحاضرة الرابعة والأخيرة من Chapter Enzymes. Inhibition of enzyme activity: any substance that can diminish the velocity of an enzyme catalyzed reaction is called an inhibitor. الانهبيتر أو ما نسميه بالمثبط هو عبارة عن مادة ممكن أنه تأثر على أو تقلل من velocity أو rate of reaction، فراح يكون تأثير الانهبيتر إما على الموقع الفعال للإنزيمز أو ما نسميه بالأكتيف سايت، أو ممكن أنه يأثر لي على الأبا إنزيم اللي هو الجزء البروتيني من الإنزيم، أو ممكن أنه يأثر على الكوفاكتور، أو ممكن أنه يأثر على البروستاتيك جروب. فضلا عن ذلك ممكن أنه نقلل من الريت اوف رياكشن أو الفيلوسيتي اوف رياكشن إنه من خلال إنه نغير التمبريتشر أو البي اتش اللي يشتغل عليها الإنزيمز، لأنه قلنا لكل إنزيمز عنده optimal pH and temperature راح يعمل عليها ويعطينا أعلى فعالية، فممكن لو نغير بأحد هذه العوامل راح نعمل inhibition للإنزيمز، أو ممكن أنه نعمل precipitation للإنزيمز. ليش؟ لأن قلنا لو نضيف أحد عوامل اللي ترسب لنا البروتين، قلنا أن معظم الإنزيمز هي عبارة عن بروتين، فلو عملنا precipitation للبروتين ممكن أيضا راح يعمل لنا inhibition للإنزيمز. طبعا الفائدة من استخدام الانهبيتر هو أنه حتى ندرس الميتابوليك باثوي المختلفة الموجودة في الجسم، بالإضافة إلى تأثير بعض الدراجز والتوكسيك سبستانس على الإنزيماتيك رياكشن in body. Reversible inhibitors bind to enzymes through non-covalent bonds. إذا عندنا لو كان ارتباط الانهبيتر بالإنزيمز هو reversible، فراح يكون لي non-covalent bonds. بما أنه كون non-covalent bonds، إذا ممكن لو نعمل dilution of the enzyme inhibitor complex بعد ما ارتبط الانهبيتر بالإنزيمز راح يكون لنا complex. لو عملنا dilution ممكن أنه راح يرجع الفعالية للإنزيمز. results in dissociation of the reversibility bond inhibitor and recovery of enzyme activity. إذا بحال لو كان عندنا reversible inhibitor يعني ارتبط الانهبيتر بالإنزيمز ويكون هذا الارتباط يكون non-covalent bonds، إذا بهالحالة ممكن لو عندنا dilution للكومبلكس ممكن إنه يسترجع الإنزيمز الأكتيفيتي له. النوع الآخر اللي هو irreversible inhibition occurs when an inhibited enzyme doesn't regain activity on dilution of the enzyme inhibitor complex. إذا نتوقع أنه بهالحالة حتى لو عملنا dilution بعد ارتباط الانهبيتر بالإنزيمز من الصعوبة أنه نرجع الأكتيفيتي للإنزيمز. The two most commonly encountered types of inhibition are competitive and non-competitive inhibition. عندنا راح ناخذ أهم أو أكثر نوعين شيوعا بتثبيط الإنزيمز اللي هي الcompetitive والnon-competitive inhibition. Competitive inhibition: inhibitor binds reversibly to same site of substrate، يعني بمعنى راح يحصل compete with substrate for that site. لاحظ أنه بالcompetitive inhibition راح يحصل التثبيط، أنه راح يتنافس الانهبيتر مع السبستريت على الاتحاد بالموقع الفعال الموجود على سطح الإنزيمز. يعني بمعنى نتوقع أنه المفروض أنه أكو فقط شبه بين بالستركتشر للانهبيتر والسبستريت حتى يرتبطون بالأكتيف سايتس بالنسبة للإنزيمز، ويكون هذا النوع قلنا من التثبيط راح يكون reversible يعني راح يكون عكسي. إذا ممكن إنه لو نعمل dilution للكومبلكس ممكن إنه راح نسترجع الفعالية الإنزيمية. نلاحظ تأثيره على الeffects on Vmax والeffect on Km. Effect on Vmax: effect of competitive inhibitor is reversed by increasing substrate
and sufficiently high concentration of substrate, reaction velocity reach Vmax observed in absence of inhibitor. لاحظ أنه بهذا النوع من الانهبيشن راح يعتمد هذا التنشيط على concentration of inhibitor concentration of substrate طبعا، وأيضا يعتمد على الافينيتي بين الانهبيتر والإنزيمز والافينيتي بين السبستريت والانهبيتر. فنلاحظ أنه كل ما نزيد concentration of substrate ممكن أنه نقلل من نسبة التثبيط اللي ممكن أنه قلنا يكون تركيب الانهبيتر في الغالب هو مشابه لتركيب السبستريت، فلهذا لو زيدنا concentration of substrate ممكن أنه نصل إلى الفيماكس. إذن بهالحالة ما راح يأثر الانهبيتر على الفيماكس لو زيدنا concentration of substrate. تأثيره على الKM competitive inhibitor increases apparent Km for a given substrate. In the presence of competitive inhibitor, more substrate is needed to achieve half Vmax. إذن نلاحظ إنه تأثير competitive inhibitor على الKM إنه هو راح يعمل لي على زيادة الKM، وقلنا إنه العلاقة بين الKM والافينيتي راح تكون عكسية. إذن بمعنى الافينيتي بين السبستريت والإنزيمز بهالحالة راح تقل. ليش؟ لأنه الكي زادت بحالة وجود competitive inhibition. Effect on Lineweaver-Burk plot. نلاحظ تأثير competitive inhibition على Lineweaver-Burk plot. Competitive inhibition shows a characteristic Lineweaver-Burk plot in which the plots of the inhibited and uninhibited reaction intersects on the y-axis at 1 over Vmax. Vmax is unchanged. نلاحظ أنه تأثير competitive inhibition على Lineweaver-Burk plot أنه راح نلاحظ أنه Vmax راح تبقى ثابتة لكن تزداد قيمة Km. The inhibited and uninhibited reaction show different x-axis intercept, indicating that the apparent Km is increased in the presence of competitive inhibitor because ناقص 1 على Km moves closer to 0 from a negative value. لاحظ من الشكل اللي أمامنا راح يوضح لنا الكلام بصورة أفضل، إنه راح تبقى قلنا الفيماكس تبقى ثابتة لكن قيمة Km بهالحالة راح تزداد، يعني بمعنى إنه الافينيتي بين الإنزيمز والسبستريت بهالحالة راح تقل بوجود الانهبيتر. وقلنا بما إنه التفاعل اللي موجود بالcompetitive inhibitor هو راح يكون reversible، إذا ممكن إنه نتغلب على هذا التثبيط إنه نزيد concentration of substrate. الفيجر اللي أمامنا راح يوضح لنا المعلومات اللي أخذناها بالسلايد السابق بصورة أوضح. فنلاحظ الشكل A اللي هو راح يوضح لنا تأثير competitive inhibitor على velocity of reaction حد ما رسمناه مقابل concentration of substrate. نلاحظ أنه Vmax ما راح تتأثر بهذه الحالة لكن Km راح تزداد بحالة وجود competitive inhibitor. فالكيرف الأزرق اللي هو no inhibitor والكيرف الأحمر اللي هو راح يكون with competitive inhibitor. نلاحظ أنه الKm قلنا أنه هي concentration of substrate at which the rate of reaction equal half Vmax. إذن راح ناخذ Vmax ونسقطها على الكيرف راح يطلع لنا Km اللي هي باللون الأزرق هاي without inhibitor. أما اللي باللون الأحمر Km راح تكون هاي in the presence of competitive inhibitor. لاحظ أنه Km بهالحالة راح تزداد بمعنى الافينيتي بين السبستريت والإنزيمز بهالحالة راح تقل، لأن قلنا Km هي تعكس لنا الافينيتي بين الإنزيمز مع السبستريت. أما Vmax ما راح تتأثر بهذه الحالة. نجي على البلوت اللي هو B اللي هو راح يوضح لي Lineweaver-Burk plot
in the presence of competitive inhibitor. فنلاحظ لو رسمنا واحد على V naught مقابل واحد على ال concentration of S، فالخط اللي يطلع لنا باللون الأحمر هوني in the presence of competitive inhibitor، وبالأزرق اللي هو هوني راح يكون عندنا no inhibitor. فنلاحظ أنه الKm مثل ما توضح قبل قليل، الKm راح تزداد. ليش؟ لأن عندنا ماينس 1 على Km وماينس 1 على Km باللون الأزرق، فباللون الأحمر راح تكون أقرب إلى الصفر، فنتوقع أنه الKm راح تزداد بالنسبة لحالة وجود الcompetitive inhibition. وهذا هو راح يكون الخط اللي موجود باللون الأزرق اللي هو من دون وجود الانهبيتر. statin drugs as examples of competitive inhibitors. راح ناخذ example على competitive inhibition اللي هو الستاتين drugs. This group of anti-hyperlipidemic agents competitively inhibits the first commutative step on cholesterol synthesis. This reaction is catalyzed by hydroxymethyl coenzyme A reductase. نلاحظ أنه قلنا بالcompetitive inhibition أنه أكو فقد تشابه بالستركتشر للإنهبيتر مع السبستريت. فلو نلاحظ بالفيجر اللي أمامنا اللي هو الستاتين دراجز اللي هو اللوفاستاتين، هذا هو الأنتي هايبرليبيديميك ايجنتس، راح هذا أسمينه بالإنهبيتر. ال HMG coenzyme A هاي أسميها بالسبستريت. فأكو تشابه بالستركتشر للسبستريت مع الإنهبيتر، فممكن إنه أستخدم هذا الإنهبيتر حتى أقلل أو أمنع تكون الكوليسترول، من خلال إنه راح يحصل لي فقط تنافس بين ال HMG coenzyme A اللي هي السبستريت مع الإنهبيتر حتى يرتبطون بالأكتيف سايتس للإنزيمز. فبهالحالة راح نقلل من الريت اوف رياكشن ونقلل من السينثيسيس اوف كوليسترول. الشكل اللي أمامنا يوضح تكون الميفالونات اللي هو ال first committed step للسينثيسيس اوف كوليسترول. راح يتكون الميفالونات من condensation of two molecules of acetyl-CoA in the presence of thiolase. راح يتكون لنا الأسيتو-أسيتايل-CoA in the presence of HMG-CoA synthase. راح يتكون ال HMG-CoA اللي هو 3 هيدروكسي 3 ميثايل جلوتارايل CoA. فالستاتين اللي يعملوه إنه راح يقلل أو يمنع من تحول 3 هيدروكسي 3 ميثايل CoA اللي هو ال HMG-CoA إلى ميفالونات عن طريق أنه يثبط هذا الإنزيمز. هذا الإنزيمز يكون مسؤول عن تحول ال HMG-CoA إلى ميفالونات، فالستاتين راح يثبط هذه الخطوة، فراح يقلل من ارتباط السبستريت بالأكتيف سايتس للإنزيمز ويقلل من تكون الميفالونات، وبالتالي راح يقلل من السينثيسيس أوف كوليسترول. Inhibition of the enzyme succinate dehydrogenase by malonate illustrates competitive inhibition by a substrate analog. نلاحظ أنه من هذا التفاعل هو تحول السكسينيت إلى فيوماريت. الإنزيمز اللي حفز هذا التفاعل هو succinate dehydrogenase. Succinate dehydrogenase catalyze the removal of one hydrogen atom from each of the two methylene carbons of succinate as shown in figure. لاحظ أنه السكسينيت يحتوي على 2 methylene groups، فراح يحصل لنا dehydrogenase وأحصل على الفيوماريت. Both succinate and its structural analog malonate اللي هو CH2 ومرتبط بينه مجموعتين من COO can bind to the active sites of succinate dehydrogenase. إذن الانهبيتر لهذا التفاعل هو راح يكون المالونات. المالونات بينه مجموعتين من COO ترتبط بمجموعة CH2. إذن هذا ممكن أعتبره تشابه بالستركتشر
فممكن إنه يثبط لي هذا الإنزيمز إنه راح يتنافس مع السبستريت حتى يرتبط بالأكتيف سايتس لهذا الإنزيمز forming an ES and EI complex respectively. However, since malonate contains only one methylene carbon, it cannot undergo dehydrogenation. لاحظ أنه بما أنه المالونات يحتوي على ميثيلين كربون واحدة، إذا ما ممكن أنه يعاني من الديهيدروجينيشن. فإذا هذا example آخر على الcompetitive inhibition اللي هو عندنا المالونات راح يتنافس مع السكسينيت حتى يرتبط بالسكسينيت ديهيدروجينيز ويقلل من تحول السكسينيت إلى الفيوماريت. النوع الثاني من التثبيط اللي هو non-competitive inhibition. This type of inhibition is recognized by its characteristic effect on Vmax. Non-competitive inhibition occurs when the inhibitor and substrate bind at different sites of the enzyme. نلاحظ أنه non-competitive inhibition الانهبيتر بهالحالة راح يرتبط بالإنزيمز لكن بموقع آخر غير الموقع الفعال اللي موجود بالإنزيمز. هذا هو الإنزيمز، هذا هو أسمينه بالأكتيف سايت اللي ترتبط بينه السبستريت، لكن هذا الإنزيمز يحتوي على موقع آخر اللي هو هذا، ممكن هذا الموقع يرتبط بينه الانهبيتر. إذن راح يرتبط الانهبيتر بموقع آخر غير الأكتيف سايت اللي موجود بالإنزيمز. إذن نلاحظ بهالحالة إنه ما راح يكون عندنا تنافس بين السبستريت والانهبيتر للارتباط بالموقع الفعال بالإنزيمز. إذن بهالحالة لو زيدنا الكونسنتريشن اوف سبستريت نلاحظ إنه هذا ما راح يقلل لنا من نسبة التثبيط. The non-competitive inhibitor can bind either free enzymes or the ES complex, thereby preventing the reaction from occurring. نلاحظ أنه الارتباط الانهبيتر بالإنزيمز إما يرتبط الانهبيتر بالموقع الآخر اللي موجود بالإنزيمز مباشرة طبعا، والتفاعل راح يكون reversible، أو ممكن أنه الإنزيم راح يرتبط في البداية بالسبستريت، راح ترتبط السبستريت بالأكتيف سايتس. بعد هذا بعد ما يتكون الإنزيم سبستريت كومبلكس سوف يرجع الانهبيتر يرتبط بالموقع اللي موجود بالإنزيمز اللي هو هذا الموقع، ويكون لي الإنزيم سبستريت انهبيتر كومبلكس، وبعد هذا ينطينا الناتج. إذن بهالحالة يكون قد ثبتنا تحول السبستريت إلى برودكت ب non-competitive inhibition. Effect on Vmax. Non-competitive inhibition cannot be overcome by increasing the concentration of substrate. Thus, non-competitive inhibitor decrease the Vmax of the reaction. نلاحظ بحالة non-competitive inhibition تأثيره على Vmax إنه راح يقلل لنا من Vmax. السبب لأنه عندما نزيد الكونسنتريشن of substrate في هذه الحالة لا يمكن أن نقلل من نسبة التثبيط. 2. Effect of Km. Non-competitive inhibitors don't interfere with the binding of the substrate to enzyme. Thus, the enzyme show the same Km in the presence or absence of the non-competitive inhibitors. نلاحظ بحالة التثبيط الغير تنافسي إنه الKm بهالحالة سوف لا تتأثر. السبب لأنه الانهبيتر سوف يرتبط بموقع آخر غير الموقع الفعال الموجود على سطح الإنزيمز، لهذا الKm سوف لا تتأثر. Effect on Lineweaver-Burke plot. Non-competitive inhibition is readily differentiated from competitive inhibition by plotting 1 على V naught versus 1 على concentration of substrate and noting that the apparent Vmax decreases in the presence of the non-competitive inhibitor whereas Km is unchanged. أيضا لما نرسم اللاين-ويفر-بيرك بلوتس نلاحظ إنه الKm راح يحصل له unchanged، ما راح تتغير، أما الVmax سوف تقل.
هذا الفيجر سوف يوضح لنا تأثير non-competitive inhibitor على ال Vmax وال Km. فنلاحظ الفيجر أي يوضح لنا ال effect of non-competitive inhibitor on the reaction velocity عندما نرسمه مقابل ال concentration of substrate. فنلاحظ أنه ال Vmax سوف تقل بحالة وجود non-competitive inhibitor. هذا هو الكيرف اللي هو موجود باللون الأخضر. نلاحظ أنه راح تكون ال Vmax له أقل من الكيرف اللي موجود باللون الأزرق اللي هو ال Vmax بحالة عدم وجود الانهبيتر. ال Km بحالة وجود وعدم وجود الانهبيتر راح تبقى ثابتة. قلنا ليش ال Km ثابتة؟ لأنه الانهبيتر سوف يرتبط بموقع آخر غير الموقع الفعال اللي موجود على سطح الإنزيمز. لو نرسم اللاين ويفر بيرك بلوت اللي هو 1 على V نوت مقابل الواحد على الكونسنتريشن اوف سبستريت، نلاحظ أنه بحالة عدم وجود الانهبيتر، هذا هو الخط الأزرق، والخط الأخضر يمثل لنا بحالة وجود non-competitive inhibitor. نلاحظ أنه ال Vmax بهالحالة بحالة وجود الانهبيتر راح تقل. ليش؟ لأن عندنا 1 على Vmax، 1 على Vmax باللون الأزرق وباللون الأخضر. فكلما كان المقام كل ما يكبر راح تقل قيمة العدد. أما ال Km اللي موجودة على ال X axis ما راح تتغير بحالة اللاين ويفر بيرك بلوت. Examples of non-competitive inhibitors. Some inhibitors act by forming covalent bond with a specific group of enzymes. قلنا بالcompetitive inhibition بأنه الانهبيتر راح يكون لنا non-covalent bonds، أما بحالة non-competitive inhibitor راح يكون لنا covalent bond. For example, lead forms covalent bond with the sulfhydryl side chain of cysteine in proteins. The binding of the heavy metal show non-competitive inhibition. إذن ارتباط الهيفي metal بالسلفهيدرايل side chain للسيستين بالبروتين راح أعتبر هذا examples على non-competitive inhibitors. Regulation of enzyme activity. اللي نقصده بالregulation of enzyme activity إما يكون increase enzyme activity or inhibit enzyme activity. إذا بالتالي راح أعمل regulation للmetabolic pathway. راح ناخذ أحد أنواع الانزيمز اللي ممكن إنه تعمل لي regulation للانزيم activity اللي هو Allosteric enzyme. Regulation of allosteric enzymes. Allosteric enzymes are regulated by molecules called effector, also called modifier, that bind non-covalently at a site other than the active site. نحن أخذنا بالمحاضرات السابقة regulatory enzymes، وقلنا إنه عنده بالإضافة إلى الأكتيف سايت اللي يرتبط بينه السبستريت عنده موقع آخر أسمينه بالريجولاتوري سايت. هذا الموقع راح يرتبط بينه إفكتر أو ما أسمينه بالموديفاير. These enzymes are usually composed of multiple subunits. إذن هذا النوع من الانزيمز راح يكون عنده more than one subunit, and the regulatory site that binds the effector may be located on a subunit that is not itself catalytic. The presence of an allosteric effector can alter the affinity of the enzyme for its substrate. إذن وجود الallosteric effector راح يغير لي من الافينيتي للانزيمز للسبستريت، ممكن انه يزيدها او ممكن انه يقللها. or modify the maximal catalytic activity، او يكون تأثيره على maximal catalytic activity of the enzyme or both او كلاهما. Effector that inhibit enzyme activity are termed negative effector. طبعا الافكتر اللي يعمل لي inhibition لفعالية الإنزيم صح أسمينه بالنيجاتيف إفكتر، whereas those that increase enzyme activity are called positive effector. أما اللي يزيدنا من الإنزيم activity راح نطلق عليه بالpositive effector.
homotropic effectors when the substrate itself serves as an effector. The effect is said to be homotropic. عندما تكون السبستريت هي نفسها تخدمنا كإفكتر راح نسمينه هذا بالهوموتروبيك إفكتر. Most often an allosteric substrate function as a positive effector. طبعا معظمها لو كان السبستريت هي الإفكتر راح تكون هذا ما أسمينه بالبوزيتيف إفكتر. Presence of substrate molecule at one side on the enzyme enhances the catalytic properties of the other substrate binding site. That is their binding site exhibit cooperativity. نلاحظ أنه لو كان عندنا وجود السبستريت مولكيول في أحد المواقع للإنزيمز هذا راح يرفع من الكاتالايتيك بروبرتيز للأذر سبستريت بايندينج سايت. These enzymes show a sigmoidal curve when reaction velocity V0 is plotted against substrate concentration. وقلنا هذا بالمحاضرات السابقة أنه لو رسمنا بين ال velocity وال concentration of substrate نلاحظ أن الكيرف اللي راح يطلع عندنا هو راح يكون sigmoidal curve. Positive and negative effector of allosteric enzymes can affect either the Vmax, Km or both. إذن سواء كان positive أو negative effector بالنسبة للallosteric enzymes راح يكون هذا التأثير إما على الVmax أو على الKm أو على كلاهما كما موضح بالشكل اللي سوف يأتينا في السلايد القادم. نلاحظ أنه بهذا الفيجر راح يوضح لنا تأثير النيجاتيف والبوزيتيف effector of an allosteric enzymes. بالبداية بما أنه عندنا allosteric enzymes إذا نتوقع عندما نرسم الرياكشن velocity ضد ال concentration of substrate أنه راح يطلع لنا sigmoid curve. هذا الشكل السيجمويد كيرف. إذا نجي هذا بالنسبة لو كان عندنا هون هذا الإنزيمز إذا كان عندنا positive effector وإذا كان عندنا negative effector. إذا كان عندنا positive effector فناخذ الحالة الأولى تأثيره على ال Vmax. نتوقع أنه راح تزداد ال Vmax في حالة وجود positive effector. أما في حالة وجود negative effector نتوقع أنه ال Vmax راح تقل بحالة وجود النيجاتيف effector. إذا تأثير الإفكتر بهالحالة راح يأثر على الفيماكس. قلنا إما يزيد أو يقلل من الفيماكس. بحالة إنه عندنا الكيرف الثاني إنه هو أيضا عندما نرسم الرياكشن فيلوسيتي ضد الكونسنتريشن أوف سبستريت راح نلاحظ تأثيره على الكيم. فنجي هذا هو الكيرف اللي باللون الأسود. فلو كان عندنا positive effector اللي هو باللون الأخضر نلاحظ إنه راح يحصل عندنا الكي بهالحالة راح تقل. أما لو كان عندنا negative effector الكي سوف تزداد. إذا قلنا الكي هو يعكس لنا الافينيتي بين السبستريت والإنزيمز. إذا لو كان عندنا positive effector فالافينيتي راح تزداد بين السبستريت والإنزيمز. بما أنه تزداد الافينيتي إذا الكي ام راح تقل. بحالة لو كان عندنا نيجاتيف إفكتر هذا راح يأثر على الكي ام إنه راح يزيد من الكي ام أي يقلل من الافينيتي بين السبستريت والإنزيم. heterotropic effectors هذا النوع الثاني من الeffectors اللي أسمينه بالheterotropic effectors. The effector may be different from the substrate. بهالحالة الeffector راح يختلف عن السبستريت. In which case the effect is said to be heterotropic. For example, consider the feedback inhibition shown in the figure. نلاحظ بهذا الفيجر المادة A تعطينا B وبعد هذا المادة B راح تعطينا البرودكت اللي هو D وتفاعل هون راح يكون irreversible وينطينا بالنهاية البرودكت G. The enzyme that converts D to E has an allosteric site that binds the end product G. If the concentration of G increase إذا زاد تركيز المادة أو البرودكت G. The first irreversible step unique to the pathway is typically inhibited. إذن
هذا التفاعل اللي يكون irreversible اللي هو تحول D إلى E راح يحصل له inhibition. Feedback inhibition provides the cell with appropriate amount of product it needs by regulating the flow of substrate molecules through the pathway that synthesizes that product. يعني بمعنى أنه هذا راح يفيدنا حتى يعمل لنا regulation للميتابوليك pathway. فلو إحنا كان الباثوي اللي عندنا هو نحصل على البرودكت G، فمثلا لو كان عندنا زيادة من البرودكت G فهذا راح يجي ويكون feedback inhibition إنه يثبط لنا هذه الخطوة اللي تكون irreversible. هو ما يثبط الخطوة اللي تكون reversible، لا، يثبط الخطوة اللي تكون irreversible، فراح يمنع استمرار الباثوي حتى نكون البرودكت بي، لأن عندنا احنا زيادة من الجي، فحنثبط هذه الخطوة حتى نقلل من تكون البرودكت جي. Regulation of enzyme by covalent modification. هذا هو النوع الثاني من regulation of enzyme activity. Many enzymes may be regulated by covalent modification, most frequently by the addition or removal of phosphate groups from the specific serine, threonine or tyrosine residue of the enzymes. إذا ممكن إنه أعمل regulation للإنزيمز عن طريق الفوسفوريليشن and dephosphorylation. الفوسفوريليشن إنه أعمل addition للفوسفات جروب، والdephosphorylation إنه أعمل removal للفوسفات جروب from enzymes. Protein phosphorylation is recognized as one of the primary ways in which cellular processes are regulated. فراح نستفاد من هذه الميزة في تنظيم الميتابوليك باثوي. نلاحظ أنه عندنا قسم من الإنزيمز ممكن أنه نزيد الأكتيفيتي اللي لها عن طريق أنه نضيف مجموعة فوسفات أي نعمل فوسفوريليشن، وإنزيمز أخرى أنه عندما نزيل مجموعة الفوسفات أعمل ريموفال للفوسفات جروبس اللي أقصده بالديفوسفوريليشن راح يصبح هذا الإنزيمز أكتف. إذن ما بكل الأحوال أنه عندما أعمل فوسفوريليشن إنه راح تزداد الأكتيفيتي للإنزيمز، لا، ممكن إنه لو زلنا مجموعة الفوسفات راح يصبح هذا الإنزيم يعني more active، وممكن إنه إنزيمز أخرى بالعكس لو ضفنا له مجموعة فوسفات راح تصبح more active. Phosphorylation and dephosphorylation. Phosphorylation reaction are catalyzed by a family of enzymes called protein kinase that use adenosine triphosphate ATP as a phosphate donor. Phosphate groups are cleaved from phosphorylated enzymes by the action of phosphoprotein phosphatase. نلاحظ أنه بهذا الفيجر يوضح لنا الفوسفوريليشن and dephosphorylation of enzymes. فلو ناخذ هذا enzymes راح نعمل له فوسفوريليشن، يعني بمعنى نضيف مجموعة فوسفات جروب إلى الإنزيمز. طبعا إضافة مجموعة فوسفات جروبس إلى الإنزيمز أحتاج إلى فوسفات دونر، فهذه الفوسفات راح نحصل عليها من ال ATP اللي هي الأدينوسين ترايفوسفات، فراح يحصل فوسفوريليشن للإنزيمز بوجود ال ATP، فراح تنتقل مجموعة فوسفات من ال ATP إلى الإنزيمز، فراح يتحول الإنزيمز إلى إنزيمز يرتبط بمجموعة فوسفات. طبعا ال ATP راح تتحول إلى أدينوسين دايفوسفات لأنه فقدت مجموعة فوسفات. فمثلا ممكن أنه تحول الإنزيمز إلى الإنزيمز بوجود مجموعة الفوسفات، ممكن إنه هذه الحالة راح تحول الإنزيمز من inactive form إلى الactive form، أو بالعكس إضافة مجموعة الفوسفات إلى الإنزيمز ممكن إنه يتحول إلى الinactive form. إذن الإنزيمز المسؤول عن إضافة مجموعة الفوسفات إلى الإنزيمز أسميه بالكاينيز، وعادة يحتاج إلى ATP كفوسفات دونر. أما الإنزيمز اللي يحتوي على مجموعة فوسفات لو نجي نعمل له ريجوليشن ممكن إنه لو كان هذا inactive لو أحوله إلى الأكتف إنه راح نزيل مجموعة الفوسفات، أو بالعكس ممكن يكون active وأحوله إلى الinactive.
فإذا الإنزيمز المسؤول عن إزالة مجموعة الفوسفات من الإنزيمز هي أسمينه بالفوسفاتيز. إذا الفوسفاتيز بمعنى أنه راح أزيل مجموعة الفوسفات من الإنزيمز، وقلنا إزالة مجموعة الفوسفات أسميها ديفوسفوريليشن. ممكن أن تكون الديفوسفوريليشن أنه تحول الإنزيمز من الأكتف إلى الإنأكتف، أو بالعكس من الإنأكتف إلى الأكتف فورم. Response of enzyme to phosphorylation. Depending on the specific enzyme, the phosphorylated form may be more or less active than unphosphorylated enzymes. مثل ما وضحنا بالسلايد السابق، قلنا إنه إضافة الفوسفات أو إزالة الفوسفات من الإنزيمز ممكن إنه تعمل لي more or less active للإنزيمز. For example, phosphorylation of glycogen phosphorylase راح تزيد من الأكتيفيتي للإنزيمز. whereas the addition of phosphate to glycogen synthase. أما عندنا إنزيم آخر أسمينه بالجلايكوجين synthase، فلو ضفنا مجموعة فوسفات له decreases activity، بهالحالة الأكتيفيتي راح تقل. إذا ليست إضافة الفوسفات لكل إنزيمز أعتبرها إنه تعمل لي increase activity of this enzyme.